الموت فوق نهر النيل، وتحديدا على باخرة الكرنك. الغموض يخيم في المكان، والألغاز حلت في زواياه. في رحلة سياحية لمجموعة سياح بريطانيين، كانت من ضمنهم امرأة بريطانية غنية جدا تدعى لينيت، وزوجها سيمون وخطيبته السابقة جاكلين. جمعت جاكلين كل من لينيت وسيمون من أجل حصوله على العمل، لكن الصديقة رمت بشباكها نحوه لتوقعه بحبها، ما دفعه لترك خطيبته والزواج بلينيت. أما جاكلين فدخلت في حالة اكتئاب دفعتها إلى ملاحقة الزوجين إلى كل مكان لحين وصولهما لباخرة الكرنك في مصر، حيث ستحدث الأهوال. من ركاب الباخرة أيضا ولحسن الصدفة محقق بلجيكي يدعى هيركيول بوارو، وخادمة لينيت لويزا، وطبيب يدعى بسنار، بالإضافة لمدير أعمال لينيت وهو المسؤول عن ميراثها. التقت لينيت بالمحقق وطلبت منه أن يبعد جاكلين عن طريقها وزوجها، لأنها تلاحقهما في كل مكان يذهبان إليه وتهددهما بالقتل، لكن المحقق رفض طلبها. بعد زيارة عدة أماكن سياحية في مصر، تصعد المجموعة على متن الباخرة المزعومة ليبدأ شبح الموت بانتشال فرائسه واحدة تلو الأخرى. في المساء وفي إحدى قاعات الباخرة حيث يجلس سيمون وزوجته وعدة أشخاص، دخلت جاكلين متطفلة إلى القاعة ذاتها، واستاءت لينيت من تواجدها فذهبت للنوم سريعا. وفجأة أظهرت جاكلين مسدسها وصوبته نحو قدم سيمون لتستقر الرصاصة فيها. حينها دخلت جاكلين في نوبة هستيرية، وطلب سيمون من إحدى الشهود مرافقتها لغرفتها والبقاء معها، وتمت معالجته هو من قبل الطبيب ونام في غرفته، ليستيقظوا صباحا على خبر وفاة لينيت. أجل، لقد قتلت. يبدأ المحقق عملية البحث عن القاتل، ويتهم الكثيرين بحسب الأدلة وشهادات الركاب، والوحيدان اللذان نجيا من التهمة هما جاكلين وسيمون، لأنه كان مصابا في قدمه، وجاكلين بقيت معها طوال الليل فتاة أخرى بعد إطلاقها النار. فمن القاتل إذن؟ خادمتها لويزا تقول أنها رأت رجلا يدخل غرفتها ليلا. أصابع الاتهام تتجه نحو مدير أعمالها، وبعد ساعات يعود المحقق لاستجواب لويزا فيراها ميتة في خزانة الملابس. ضحية أخرى، وعلى ما يبدو كانت لويزا تعرف من المجرم، حتى تم إخفاء صوتها إلى الأبد. دقائق وتأتي امرأة لتدلي بشهادتها للمحقق بعدما سمعت بموت لويزا عن الشخص الذي رأته يدخل غرفة الخادمة. يأخذها الكلام وتروي له جميع التفاصيل، ولكن تردى قتيلة برصاصة مجهولة قبل نطقها اسم القاتل. في الحقيقة لم يكن قاتلا واحدا، بل كان اثنين. بدأ المحقق يربط خيوط الجرائم الثلاث إلى أن ذهب إلى غرفة سيمون زوج الضحية الأولى واتهمه بالقتل، هو وخطيبته السابقة جاكلين. قد تعتقدون أنه من الصعب أن يكون محقا، ولكن أجل، هذه هي الحقيقة. نعود بسرد الأحداث سريعا من النقطة الأولى. الخطيبان خططا لكل هذا منذ ذهابهما للينيت للحصول على العمل. أما في ليلة الحادثة فكانا أيضا متفقين، فعندما صوبت رصاصتها نحوه دخلت الرصاصة في الأريكة التي يجلس عليها ولم تدخل بقدمه. ولما بقي وحده في القاعة، الرجل الذي كان شاهدا ذهب لإحضار الطبيب، والفتاة أخذت جاكلين لغرفتها. أسرع إلى غرفة زوجته وأنهى حياتها ليأخذ كامل ثروتها، ثم عاد للقاعة وأطلق النار على قدمه. أما لويزا والمرأة الأخرى فكانت جاكلين هي المسؤولة عن التخلص منهما، فكلما أحست أنهما سيكشفان تخلصت من الدليل على طريقتها. وعند انتهاء الرحلة كان يجب القبض عليهما، لتطلب جاكلين أن تقبل خطيبها للمرة الأخيرة، فما أن أصبحت بقربه حتى وضعت رصاصتها في قلبه ثم في قلبها، وأنهت حياتهما بشكل سريع، لتنتهي القصة بهذا الشكل فوق نهر النيل. بعدما سمعت كل هذا ستظن أنها قصة حقيقية وقعت في مصر وفوق النيل،
ولكن الحقيقة أن هذا ملخص بسيط لإحدى روايات الكاتبة أغاثا كريستي المعروفة بحبها لروايات الأدب البوليسي المليء بالغموض والألغاز. فمن هي أغاثا كريستي؟ ولدت أغاثا ميلر في 15 من سبتمبر عام 1890 في مدينة توركي جنوب إنجلترا، وكانت هي أصغر إخوتها. والدها كان من أصول أمريكية، أما والدتها فكانت إنجليزية. عاشت أغاثا حياة سعيدة في طفولتها، فكانت أقرب للحياة الريفية البسيطة. توفي والدها وهي في 11 من عمرها، تاركا خلفه الكثير من المشكلات المادية، لتعيش حياة مأساوية دونه، حتى أنها لم تتلقى تعليمها في المدرسة، فتعلمت على يد والدتها في المنزل. وذات مرة وعندما كانت أغاثا مريضة، طلبت منها أمها أن تكتب لتتسلى وتضيع الوقت، فكانت أولى روايات أغاثا بعنوان ثلوج في الصحراء. في 16 سافرت إلى باريس لدراسة الصوتيات والبيانو، ثم عادت إلى إنجلترا لتعمل كممرضة لمساعدة الجرحى في الحرب العالمية الأولى. تزوجت أغاثا في عام 1914 من طيار في الفيلق الملكي يدعى أرشيبالد كريستي، وهو الذي أكسبها لقبها كريستي. لكن زواجها لم يدم، وانفصل عام 1928 بسبب علاقته مع امرأة أخرى، وهو ذات العام الذي توفيت فيه والدتها، ما جعلها تدخل في حالة صدمة وانهيار وتختفي عن الأنظار لأيام. ذلك الاختفاء دفع الشرطة للبحث عنها، ليجدوها أخيرا في فندق هاروغيت مستخدمة اسم عشيقة زوجها ومتخفية به. تزوجت أغاثا للمرة الثانية في عام 1930، وهذه المرة كانت من عالم الآثار المعروف السير ماكس مالون، والذي كان أغلب تنقيبه عن الآثار في الشرق، وتحديدا في سوريا والعراق ومصر، لتذهب معه أغاثا في جميع أسفاره. ساعدها هذا الأمر في إطلاق العنان لمخيلتها لتغوص في سحر الشرق وخفاياه، فكتبت روايات لقاء في بغداد والموت فوق النيل وجريمة في قطار الشرق السريع والعديد غيرها. كانت روايات أغاثا قريبة للواقع والتصديق، فغاصت في النفس البشرية وعرفت خباياها وحللت نفسيتها، كما كانت سلسلة الأحداث مليئة بالغموض والألغاز بطريقة عبقرية جعلتها تدخل موسوعة جينيس بكونها الكاتبة الأكثر مبيعاً على مر العصور، كما تعتبر أكثر كاتبة ترجمت رواياتها إلى 103 لغات، بالإضافة إلى إنجازها لأكثر من 70 رواية مع الكثير من القصص الخيالية. واستخدمت أغاثا في أغلب رواياتها شخصية المحقق هيركيول والمحققة جين ماربل. أنجبت من زوجها الثاني ابنتها روزاليند هيكس، وهي الابنة الوحيدة لها. عملت أغاثا أيضا كمساعدة في صيدلية في الحرب العالمية الثانية، وبعد كل تلك الإنجازات كممرضة وكاتبة وروائية وكاتبة مسرحيات. توفيت أغاثا كريستي في 12 من يناير عام 1976 عن عمر ناهز 85 عاما، ودفنت في كنيسة سانت ماري. رحلت ملكة الغموض والجريمة، تاركة خلفها إرثا لن يمحى، بل يظهر في كل فيلم أو مسرحية تقتبس من إحدى رواياتها، لتعيد إحياء أغاثا من جديد.